مشاهدينا، الجهود الكبيرة التي يقوم بها فريق الغوص الكويتي التابع للمبرة التطوعية البيئية بمثابة وسام على صدر الشباب الكويتي والعمل التطوعي. وللفريق إنجازات عديدة كلها تصب في المحافظة على البيئة البحرية الكويتية. وكان آخر هذه النجاحات البيئية انتشال وتعويم سفينة إيرانية غارقة في ميناء الدوحة وانتشال قارب من جزيرة فيلكة. للحديث عن هذا الموضوع يسعدنا أن نستضيف معنا في صباح الخير الكويت اليوم الأستاذ وليد الفاضل، رئيس فريق الغوص في المبرة التطوعية البيئية. أستاذ وليد، صباح الخير وأهلا بك دائما معنا في صباح الخير الكويت. يا أهلا وسهلا، صباح الخير. في البداية أستاذ وليد، سنعرض جهود فريق الغوص الكويتي لخدمة البيئة في سياق هذا التقرير، ومن ثم نبدأ الحديث معك. إن شاء الله. إذن مرة أخرى أرحب بضيفي الأستاذ وليد الفاضل، رئيس فريق الغوص الكويتي في المبرة التطوعية البيئية. أستاذ وليد، صباح الخير وأهلا بك مرة أخرى. أستاذ وليد، أنت معنا اليوم لتضيف لإنجازات الفريق إنجازا جديد، وهو انتشال السفينة الإيرانية. ربما يعني السؤال الذي يطرح نفسه، يعني كيف وصلت هذه السفينة إلى ميناء الدوحة، ومنذ متى وهي مستقرة هناك؟ بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا المبرة التطوعية البيئية وفريق الغوص الكويتي يسعون لمراقبة البيئة البحرية والعمل على تقديم أي مساعدة نقدر نسويها. غالبية البضائع التي من إيران أو من الخليج سفن خشبية تكون عادة متهالكة أو قديمة، فلما توصل الميناء يكون أحيانا تصير بعض مثلا الحوادث البسيطة اللي تأثر على السفينة، أو من ثم السفينة تغرق. فبعد إغراق هذه السفن، وهذه السفن ليست يعني معدتها بسيط خلال الفترة الطويلة اللي اشتغلنا فيها بالبحر، يكون عليها هناك قضايا، بعض القضايا، فتتأخر السفينة بالقاع، تقعد فترة طويلة إلى أن يصدر حكم فيها، أو مثلا تطلع نتيجة معينة قضائية. فبعدها يحق مثلا المؤسسة الموانئ أو مالكها يقدر يتصرف فيها. فهذه السفينة أظن صار لها يمكن 3 أو 4 سنين وكان عليها قضية، ولكن بعدين خلصت. فالمشكلة أن هذه السفن حسب خبرتنا احنا طبعا كفريق مسجل دولي أكثر من 500 سفينة انتشلنا من بعد تحرير الكويت إلى اليوم. السفن كل ما تأخرت في البحر كل ما زاد صعوبة انتشالها، لأن يدش فيها طمي الطين،
اضافه الى بعض الحيوانات البحريه مثل النو وغيره يستقر فيها فيزيد من وزنها، اضافه انها تتهالك. فعلشان كذي السفينه هذه صار لها اكثر يمكن من 3 4 سنين، وانتشالها كان الصراحه يعني مرحله بالنسبه لنا صعبه جدا يعني. نعم، نود تحدثنا قليلا على مواصفات يعني السفينة. كما ذكرت هي سفينة خشبية. كم من الوقت استغرقتم لانتشالها؟ احنا قاعد نشاهدها على الشاشة اي بعض الصور الجميلة يعني صراحة. نعم. بعد العملية قعدنا أظن يمكن 12 يوم نشتغل فيها. تدرين الغالبية العظمى من ربعنا متطوعين. نعم. واوقاتنا مو بيدنا يعني على حسب ظروفهم. حسب ظروف. إضافة إلى بالذات هذه السفينة كانت يعني قرقانة على الصخور، فكنا ننتظر المد العالي حتى نقدر لما نحط الليفت باج او الباراشوتات تقدر تعوم السفينه. فانتظرنا الى المد العالي حسب ما يعني موجود تقويم الكويت، خاصه في الجون الكويت، واستطعنا نحط تقريبا اكثر من 40 طن من الباراشوتات او الليفت باج. رفعنا عومنا السفينه في المد العالي، وقدرنا نعبر احزمه تحت السفينه حتى نمسك فيها وقت السحب. لان المشكله بالسفينه انه لو لا قدر الله يعني وقفت السفينه في الممر الملاحي ليمين الدوحه راح تسبب حوادث او كوارث، اضافه الى تعطل العمل التجاري بالكويت. فالحقيقه كان المشروع كبير، قعدنا فيه 12 يوم. الرؤيه كانت معدومه، وكان وقتها مد الاحمر طاغي على الجون، والعاده هذا وقته بدايه الصيف. فالرؤيه معدومه وطينيه، اضافه الى وضع السفينه على الصخور، هذا اخر عمليه السفينه. اضافه الى وزنها اكثر من 80 طن وطولها تقريبا 90 قدم. فالحقيقه بالنسبه لنا مشروع كبير. الحقيقه كل اخواني وشبابنا اعضاء فريق الغوص الكويتي تمتعوا في العمل، لان يعني صارت تجربه حقيقيه لبعض الشباب الجدد اللي بالفريق اللي باع عاصروا عمليات انتشالنا الكبرى، فكانت فرصه تدريبيه اضافه الى عمل بيئي وتطوعي كبير. هناك دائما وجوه جديده تنضم اليكم في الفريق استاذ فاضل. اي دائما ما شاء الله، دائما يتطوعون ويانا والباب مفتوح للجميع يعني. نعم، اكيد هناك استاذ وليد اخطار بيئيه ناتجه عن غرق مثلا هذه السفينه على الحياه البحريه، يعني ما هي الاخطار البيئيه على الحياه البحريه؟ هو من اكبر الاخطار طبعا الوقود الديزل او البنزين، وهذا الفيول هذا شيء صعب. بعدين مشكله السفن هذه اصلا محمله بضايع، فمعظم هالبضايع اذا نزلت البحر اكيد راح تلوث، مثل السمنت وغيره واشياء ثانيه. فعلشان كذي احنا طبعا ندعو ان هذه السفن احتياطاتها الامنيه تكون اكبر، يكون فيها وسائل للامن والسلامه. هذه السفن اكثرها يعني ظهر تجار بسطاء، يعني يحطون شيء بسيط. احنا نقول لهم رجاء اذا بتدشون الكويت دشوا على ستاندرد، دشوا على مواصفات عالميه، مواصفات، لان هذه السفينه لوثت بحرنا، بس التاجر راح بيتهم يعني. زين احنا شنو استفدنا؟ احنا انضرينا، وهو بالنسبه له يعني سفينه ما تكلف شيء، سفينه خشبيه ما تكلف شيء. فانا اتمنى يعني انه يكون هناك يعني ضوابط ومواصفات خاصه بالسفن، خاصه اللي تاتي من هذه المناطق، ان تكون ذات مواصفات عاليه، ولا تدخل الكويت الا تكون عندها احتياطات امنيه كبيره وسلامه بحريه. يعني ليست هناك مثلا مراقبه لمثل هذه المواصفات العالميه اللي ذكرتها؟ المفروض، انا طبعا ما ادري بالتفصيل، بس المفروض لو كان في مراقبه مشدده كان ما صارت وايد حوادث سفن. يعني احنا طلعنا مثلا عند فيلتشه اكثر من يمكن 6 7 سفن خشبيه غرقانه. طلعنا عند عوها سفينتين. بالجون طلعنا يمكن 3 أو 4. زين ليه متى الحوادث يعني؟ يعني صدق انها يعني سفن كثيره يوميا تاتي، ولكن احنا نقول لابد يعني نسوي رقابه على الجون. الجون بالنسبه لنا خط احمر، الجون هو يعني هو رئه الخليج، فاظن لازم يعني نشد حيلنا. من هي الجهه المسؤوله عن تطبيق هذه المواصفات العالميه؟ طبعا عده جهات، اظن وزاره المواصلات اكيد مسؤوله عن هذه الامور، ووزاره الداخليه لان هي تعطي الاذن بالدخول الى الكويت. فالجهات مجتمعه يعني ما يقصرون يؤدون دور، بس يظل ان بعض التجار يعني يسترخصون هذه الامور، فيحبون تكون اقل التكاليف حتى يكون عائد الارباح اكبر يعني. نعم. لدينا هنا صوره لجزيره فيلكه استاذ وليد. طبعا الصور كلها مصايب يعني. اول شيء سفينه الخشبيه الغرقانه. بعدين احنا كنا في عمليه في كبر، كنا نشتغل على شعاب مرجانيه، فيانا اتصال هاتفي من فيلكه، واحد من الشباب مسكين طراده غرق في البحر، فطلعنا على طول من جزيره كبر لمسافه تقريبا ساعه الا ربع بالطراد الى فيلتشه،
ورحنا على طول لمده 3 ساعات، انقذناه وانقذنا السفينه او الطراد وعومناه والحمد لله، ومن ثم سحبناه الى راس الارض. فهم هذا دور بيئي كبير يؤديه فريق غوص لخدمه البيئه البحريه، لان مع الاسف يعني ماكو حد بالكويت يؤدي هذا العمل، واحنا يعني نفتخر ان نؤديه على اساس ان نكمل ادوار وطننا، يعني هذا امر نؤديه بكل فرح. نعم، هذا يجعلنا نطرح السؤال التالي. تحدثنا عن الجهود التي بذلها فريق الغوص الكويتي لانتشال كما ذكرنا السفينه الايرانيه وتعويمها، وكذلك الصعوبات التي واجهتكم. صعوبات كثيره، منها الرؤيه المعدومه للغواصين، يعني هذه بالنسبه لهم حياتهم. تدرين ان الغواص لما يحط المنظم في فمه، نعم. لو لا قدر الله اي شيء يعني يمسك فيه صعوبه عليه. بالقوس في الرؤيه المعدومه ماكو اتصالات صعبه، يعني غير لما تكون اماكن شعاب مرجانيه ولا اماكن حلوه، على الاقل واحد يشوف الغواص يعطي اشارات. بس احنا هني بالرؤيه المعدومه، عشان كذي نحط احتياطاتنا الكبيره ولا نجازف. السفينه الايرانيه تمينا 12 يوم لان الرؤيه معدومه، لو رؤيه جيده كان تمينا 3 ايام، بس لانها معدومه اي عمليه تسويها تحت الماء تتطلب صراحه احتياطات كثيره وامن اكثر، اضافه الى اي كخطوره. فعلشان كذي خطوره كبيره في الرؤيه المعدومه، والاوزان ثقيله. السفينه وزنها 80 طن، الطراد وزنه تقريبا 3 طن اللي في فيلتشه، فهذه كلها اوزان خطوره على الغواص لو كان لا قدر الله تحت الماء يصير اي كارثه. هل هناك جهات تتعاون معكم او تقدم لكم نوع من الدعم او تسهيلات؟ بالنسبه للسفينه الايرانيه طبعا والخشبيه، الاخوان في مؤسسه الموانئ الكويتيه مشكورين، واداره التلوث البحري الموجوده في الميناء ساعدونا مساعده كبيره، اضافه الى الاداره العامه لخفر السواحل والهيئه العامه للثروه السمكيه. الحقيقه هم بعد يقدمون لنا المساعدات الخاصه خاصه في وقت سحب السفينه. نعم. وكذلك اداره الاطفاء بالنسبه حق طراد فيلتشه ساعدونا في المضخات الماء كمركز الانقاذ البحري. فالحقيقه الفريق اي جهه نناديها خاصه الحكوميه الكل يلبي ويساعد، لان احنا متطوعين ونبي نخدم، فالناس الحمد لله يعني معانا. الحمد لله. مشروعاتكم المستقبليه استاذ وليد في المبره التطوعيه البيئيه؟ والله اكبر مشروع لنا حاليا يوم 5/6 نعم. يوم البيئه العالمي، سنطلق 60 فيلم بيئي من خلال مؤتمر صحفي كبير راح نسويه في جمعيه الصحفيين الكويتيه. سنهدي الحضور ونهدي الكويت. هذه الافلام تابعه للفريق اللي انتجها الفريق نعم. وصورها. وهذا الاحتفاليه الكبرى راح تكون بحضور الUNDP اللي هو البرنامج الإنمائي للامم المتحده، وبالتعاون معهم، ومعنا اكثر من 20 جهه مساعدتنا في هذا المشروع. والحقيقه هذا الحفل احنا نترقب انه ان شاء الله يطلق في الكويت ويكون باذن الله بصمه لنا. هذه الافلام كلها راح نحطها في اليوتيوب وراح تعرض على العالم، وباذن الله ستهدى لجميع مدارس الكويت هذه الافلام وجميع المراكز الثقافيه. جميل جدا. وتكون وهم سنهدوا السفارات عن طريق وزاره الخارجيه، وراح تكون ان شاء الله يعني محطه تبين الجهود اللي يقوم فيها فريق غوص كويتي واعضاء المبره تطوعيه، لان احنا صرنا مبره اكبر من فريق الغوص. صرنا 3 فرق، احنا فريق الغوص الكويتي وفريق واحد الكويتي اللي يزرع حاليا بر الكويت ويحولها الى واحه خضراء باذن الله، وفريق المبره التطوعيه مجموعه من المتطوعين والمتطوعات ينقلون رسالتنا محليا ودوليا. فالحقيقه صرنا اسره كبيره كلها من بركات اعلامكم ما شاء الله. بصباح الخير. لا تنسى كذلك استاذ وليد انك تزودنا نحن كذلك برنامج صباح الخير بهذا الشريط باذن الله ان شاء الله. اكيد لكم انتم لكم خصوصيه اكيد ان شاء الله. استاذ وليد، يعني كختام كلمه او نصيحه توجهها للمواطنين مثلا والمعنيين بالبيئه البحريه. طبعا البيئه كان في شعار حلو كان مركز سنايا مسويه قبل فتره وشاركنا فيه في مجسمات محميات جابر الكويت، كان يقولون بيئتي بيتي. يعني شعار وايد حلو، فاحنا نقول احنا البيئه بيتنا فلنحافظ عليها ان شاء الله. استاذ وليد الفاضل، شكرا لك وشكرا لجهود الفريق الغوص الكويتي وكل من يدعم هذا الفريق. شكرا لك ان شاء الله. شكرا. إذا مشاهدينا كل الشكر للأستاذ وليد الفاضل رئيس فريق الغوص في المبرة التطوعية البيئية. فاصل ونعود إليكم معنا.